قناة حنان خالد. بس نزلت كم فيديو والحين بنزل فيديو. اسمع على الصوت لأن في مطر مرة قوي هواء. اليوم عندكم صوت سويكت وهو يتكلم. دقيقة بس. تفضل استنى. كل عام وانتم بخير يا ارقام مشاهير شو السفر ولا ايش الرابط؟ ضحك على طول ولا ايش السؤال؟ حمد البيت هذا يقولوا بروح معكم يا ولد وين نوديه سويك؟ ما واضح روح كرنكش يا بالبحرين عليك يقط بس هذا الفيديو ان شاء الله عجبكم. اسفين يعني ما هو واضح وجهه، ما هو واضح بس واضح الصوت. بكره واليوم ما ادري اي وقت، اكتبوا لي الحين بالتعليقات اليوم ولا الايام الجايه. اوكي نزل في حمد صورة. ومع السلامه، لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. باي.